تنام كنفات قرين تولد كريستانات أما قرين تتيتوت قرين تتيموتوسيت قرين تفيلمونات تورجانا ما كنفات pastoral epistles جد أمورة تنام الجام باولوس يتأمل كتات أنا تقولني نمشي فيلمون أجدان كمان سجدا جارولي من سجدا كولاسيوسي كه إسا بارفيس نسا سجلا يوتاني كتابه دوكس يتكلمون في كيسا وان تماري هاسا يسجل تمرتي وقت أربعة واقع نقدر كيسا تبيها لوقت تهفي هذا سر رأيوي تسجل أصلا نتيجة أما في واقع نكيسا ياسا شيء مورد إرجعنا نمشي فيلمون أجدانو جارولي من سجدا كولاسيوسي إرجع كولاسيوسي بقى أقولي في لاكوسا كلنا يتوقع فرّا ده نقول فيلموناني نمدوريس فيلمونان جالس من سجدات فيلموناني كرك أبا نمواقعات باولوس ما في إرجعنا نمشي كنا برّيساف وندي دي برّيسو في فيلمونان حجتاتو في جلاله حجتا ما كايسا أونسيموس نسيبي تيجي أونسيموس نسيبي ككتاب ويجي عفان كنا عفان أورمفات هيك إسامتي أونسيموس نما جد أنوجه وان أونسيموس يمو باولوس لا كوسا ديتر ركاسة تبتير كتبنا دبسوا دون كناف حجتان فيلمونا أونسيموس نمشي دانكوني مقالة كولاسيوس كيست أونسيموس كهرب فيلمونا باللسه بقته إيسا قاله مكيدونيا باولوس يمو إيسا جرا مكيدونيا كيسا جرا ما بونجيل يسوع يكفينا فيلمونان كهرب أبيجرا نمي كهرب ساجا لاباللسه أونسيموس هاتو أونسيموس يا كامس أونسيموس وانا ما باللسه بدينا أونسيموس جلّيتش أونسيموس إدي ميلا فباولوس يجرو قال باولوس يجرو كبوت عندهم كونجيل لا بقوا تو كتما كيسا ديما نما واقع سو أونسيموس باي يا بو يا إسا بات كولاسيوس إنه سنجدا أونسيموس ما أنت سفيد وانا ما باللسه وإنه وان فيلمونا أكمل كرسات باللسه كمل بلادي متى كررت ما تيجي أتي يسوع أكاسي يدوي دقيقة يسوع يكون يسوع النازرة ما نقول مرة تأتي دوئي أنت فتاة كأجل نمي سأتبي فتشوف جلا بدي سبب وسيط أنا جلا بدي سبب جولي واقعتي أتوهم باسا إذا أكمل واقع نرجع جودن ده إننا باولوس إن أتسيسه برسيسه وأنت فتيمه أمانسيس نمي تا